بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك بحياة-e-قاف بهول يوم المخاف بزخرف الطور بالبيت المعمور بقلم العلم بحجب الكرسي بضوء النهار بظلام الليل بنور القمر بشعاع الشمس بحفيف الشجر بدفي الماء بعلو السماء بهيجان البحر ببدء الأمر ببسط الأرض بخلق الطور بحج الكعبة بركن القدس بشدة الحديد بقوة الجبال بعدد الملائكة بمدد الرزق بجملة الأنبياء بوحي الغيب بدواب البحر بيوم الحشر بعجائب الدنيا بنفخة الصور ببعثرة القبور بتدوير الفلك بلغات الطير بهبوب الرياح بمستقر الأرواح بهمهمة الرعد بلمع البرق برقدة أصحاب الكهف بقدرة القدير بزبد البحر بليلة القدر بجاثية الحشر بوحي الرسل بدجى المغرب بنور المشرق بحر الصيف ببرد الشتاء بجملة النجوم بلغات الألسن بنوب الأعين بباطن الموت بظاهر الحياة بكلمة العقل بأيام الجمعة بشهور الحول بساعات اليوم بكثرة أسمائك بعدد نعمائك بغضابض كتابك بمكنون سرك بوفاء عهدك بقرب الجنة ببعد النار بعدل الميزان بغرف الطور بحدة الصراط بملة إبراهيم بفطرة الإسلام بقرب المشرق ببعد المغرب بأهلة الأهلات بالأيام والساعات بحلة آدم بتاج حواء بصحف شيث برفعة إدريس بسفينة نوح بما في الألواح بالنقش الإيضاح بخلة إبراهيم بكبش إسماعيل بلاقة صالح بقميص يوسف بحسن يعقوب بزر أيوب بتوبة داود بملك سليمان بحكمة لقمان بعلم آصف بطول التوراة بعجائب الإنجيل بخط الزبور ببيان القرآن بكرامة الآيات بقوة الرحمن بدعاء يونس بأصناف الخلق بنعيم الجنة بسعير النار بما فوق الفوق بما تحت التحت برداء هارون بعصا موسى بآيات عيسى بنخلة مريم بعلم الخزر بخلق محمد صلى الله عليه وآله الطاهرين بالملائكة المقربين بالشهداء والصالحين بالقرآن العظيم بالآيات والذكر الحكيم بالإيمان والقبلة بالإسلام والسنة بشرائع الملة بالحج والإحرام بالزمزم والمقام
بالمشعر الحرام، بفضيلة الصيام، بالشهور والأيام بسورة يونس، بفضيلة التواسيل، بجملة الحواميم، بتلاوة القرآن، بصيام شهر رمضان، بسورة آل عمران، بسورة الرحمن، بالذاريات ذروا، بالحاملات وقرا، بالجاريات يسرا، بالمقسمات أمرا، بالنازعات غرقا، بالناشطات نشطا، بالسابحات سبحا، بالسابقات سبقا، بالمدبرات أمرا، بالنجم إذا هوى، بالليل إذا يغشى، بالنهار إذا تجلى، بسورة الزحى، بالليل إذا سجى، بالشمس وضحاها، بالقمر إذا تلاها، بالنهار إذا جلاها، بالليل إذا يغشاها، بالسماء والطارق، برب المشارق والمغارب، بالنور الساطع، بالشهاب اللامع، بالعرش وما حوى، بالحجاب الأقصى، بمن على العرش استوى، بإقدام ميكائيل، بنفخة إسرافيل، بسطوة جبرائيل، ببطشة عزرائيل، بمنتهى الرحمة بالكتاب، بباغارة الحجب، بالجمال جلالك، بما ضاء به العرش من بهاء جمالك، بعرشك الثابت الأركان، بما تحيط به عنايتك وقدرتك بلا السلطان، بالتسعين الليلة من رجب وشعبان ورمضان، بشجرة طوبى، بسدرة المنتهى، بالعرش المرفوع، بالولدان والحور، باهتزاز الأرض، بيوم العرض، بنفخ الصور، بدوام الأمور، بقاف والطور، بالبهاء والنور، بمنهاج الدين، بعلم اليقين، بشرائع المسلمين، بكرامة المرسلين، بعبادك الصالحين، بأهل طاعتك أجمعين، من أهل السماوات والأرضين، ومحمد سيد المرسلين وخاتم الأنبياء وآله الطيبين الطاهرين، صلوات الله عليهم أجمعين. أسألك اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا ولي الإنعام، بحق نور وجهك الكريم، باسمك العظيم، وبحق هذه الأسماء كلها التي دعوتك بها أن تغفر لي ذنوبي جميعها، أولها وآخرها وظاهرها وباطنها وسرها وعلانيتها، وتطهر لي من الذنوب، وتجاوز عما بي من العيوب، وأن تخرج لي إخراجا سليما، وتغفر لي ذنوبي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت
وما أخطأت وما جهلت وما أبديت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت اللهم وكما دعوتك لنفسي واستخرتك لروحي فكذلك افعل بي وبوالدي وأقاربي وإخواني وجيراني من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنك رؤوف رحيم جواد كريم غفور ودود وأنت على كل شيء قدير.